واش بغيتي تشرب هادو كاملين؟ وي الفرج ديال الناس ويلي ويلي واش شربتيهم كامل؟ لا اخوان يا ربي تلا شي تاويت لا خير مع هاد عمي هذا راه فين ما ضرب طلقاتي اي جي السلامة وصافي مي شتي فين ما بغيتي نعرف انا هي واحد الحاجة هي عرفناك فاتح فمك ولكن خاصك تعطي الراحة ماشي من ما تزلقك انا خويا انت واش بغيتي تشرب هادو كاملين؟ وي عندك راه الفرج ديال الناس ويلي ويلي واش شربتيهم كامل؟ لا بابا شوف ما عمرك تشرب السوائل بالليل وما تلعبش بالعافيه سينو الفراش بيولي بحال مبلل صوفيا اللي قالت لي شرب هادشي ما تاكل حتى حاجه في الدريك شو جاك تيرا مصامره راه الفيسات وريهم الناس بلا شي نوريهم شتا الخوت الفيسات فين هاد الجوج الجديد عيط امك الله يجيبك الشفاء عمي الله انا راه عزيز عليا تنبغي نضحك معاه وريهم هذاك الحليب بعدا وريهم الحليب كي يجي تشرب ماشي من الحليب هذا حليب بلا نخي من دين حياة امهم كاع من ردتي قال لك عباس شافني طلعت الحليب قال لك عطيه شي واحد اكلتي الماكلة انت اش بغيتي انا هاد الشيء درت نشربو بلا خبز بلا والو وابغي نشرب تاع شيطرو تجي فمك يلا شاد كنت وكلتي ديك الماكلة انت عندك سنان تاكل وانا وانا عمي اللي مشيت جبتو ما نهزش شي واحد تينا سوشيبو أنت لا اختك أنت لا يعني مسلاح بس كل أمين الله يجيب لك الشفاء الله يخلي لك حياة